يا سيدي يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في هذه السنة الجديدة. يروي لنا سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نام أحدكم وفي يديه ريح غمرة فلم يغسل يده فأصابه شيء فلا يلومن إلا نفسه. ظاهر الحديث النظافة بشكل عام وخاصة لنفسه. كيف؟ لأنك أنت المقصود بالحديث ريح غمرة أي شيء يعلق بدسم أو من شحم أو ما شابه ذلك من لحم أو غيره. فإذا أنت الآن صافحت إنسان بقي أثر هذه الريح في يدك فانتقلت إلى غيرك، فالنبي صلى الله عليه وسلم حث على النظافة، وكما جاءت الآيات والأحاديث الصحيحة الصريحة في ذلك. لذلك احرص أن تغسل يداك وتغسلهما قبل النوم بشكل جيد، فهذا الأمر جيد جدا وفيه تضمن صحتك وصحة غيرك، والحمد لله رب العالمين.